Coucou mes amours، مساء الخير عليكم الكل، نتمنى تكونوا كلكم بألف خير يا ربي. Bon حبوباتي، كما تعرفوني انا كل مرة نجيكم الولاية البنات، كل مرة نجيكم الولاية باه نقريكم les formations، نعمل لكم les formations ما يخص في الحلاقة والتجميل. المرة هذه واش درت لكم؟ درت لكم لهنا في عنابه، يعني عطول يقدروا يجوني حتى من اي ولاية يجيو، يعني عندهم وين يباتوا، عندهم وين كلش. يعني البنات كي تجيو تباتوا عندي في l'école في الحفظ والصون، يعني نبداو بهذه d'abord. واش تجيو تقراو عندي؟ تقراو عندي ما يخص في الحلاقة والتجميل. هاي ما يخص في الحلاقة والتجميل، يعني تجوني من كل الولايات، تقراو عندي، عندكم les diplômes agréés par l'État bien sûr. Bon واش رايحين تقراو؟ عندكم maquillage، coiffure simple، coiffure 3D، les ongles، les piercings، microblading، tatouage، كلش، les coiffures 3D، كلش كلش كلش. يعني وحده ما تعرف والو تجي تقرا، يعني كي تجي عندي تقرا كلش مع بعضها. الحاجة المليحه يعني اللي احنا عندنا لهنا مش كيما اي واحد، مش كيما يعني مش كيما الاخرين. عملت لكم les formations اللي رايحين يكونوا يعني accélérées، يعني في مده صغيرة. Le temps اللي راح تدخلي انت تقراي 3 mois ولا 6 mois، تجي لهنا تقراي pendant 20 jours قريتي كلش. قرايه par exemple تاع ماكياج 3 jours، coiffure simple 2 jours، coiffure 3D 3 jours، voilà. هادو هما. كاين حتى par exemple piercing نهار، حوايج يعني تقراوهم بالنهار. Donc واش نديرو حنايا؟ نلمو بال groupe، يعني بال groupe، يعني ال groupe الاول، ال groupe الثاني، في الشهر هدايا نقريو groupe، في الشهر اللي وراه نقريو groupe الثاني، الثالث. يعني تقدروا تجيو من اي ولايه، من اي ولايه، قسنطينه، غردايه، وهران، دزاير، partout، من الصحراء، partout. مرحبا بكم، مرحبا بكم عندي. تجيو toujours mes fans تشوفوني، نتلاقى بيكم، نفرح بيكم bien sûr. اللي حابين les diplômes agréés par l'État bien sûr، يعني diplôme agréé par l'État تقدروا ديروا به l'ANSEJ bien sûr من كلش. يعني واش رايحين نقراو؟ نفوتو يعني دوك نعطيكم les prix، pardon، نعطيكم les prix من كلش ونعطيكم numéro bien sûr، bien sûr نخلي لكم ال numéro. كيف كيف راح تقراو isothérapie. واش فيها؟ عندنا فيها تكبير المؤخرات، تكبير. Très bien. عندنا فيها isothérapie، عندنا فيها تكبير المؤخرات، تكبير الصدر، تنحيف المناطق اللي تزعج اي مراة تحب تنحي اي تنقص من منطقة وتزيد في منطقة. Très bien. يعني هادوما تقدروا تقراوهم ou bien تقدروا تطبقوهم. La séance pour 500,000، 500,000 la séance. اللي المراة اللي راح تجي t'appliquer la séance الوحدة pour 500,000، 500,000. يعني تدخلوا le ventre، واحدة سمينه تدخل في je veux dire زنودها، فخادها et tout، يعني كل ما يخص جمال المراة، soit من فوق، je veux dire من الفوق للتحت. غير ارواح وبرك، مرحبا بكم. Les 48 ولايه. Entre parenthèses الرقم يعني اللي محطوط في la page ومحطوط يعني خاص للعمل فقط ليس للتعارف، يعني ما ماهوش للتعارف. الرجال رانا ما نهضروش مع الرجال، يعني اي راجل في الخدمة هذه ما كانش. كاينه حاجة واحده، même genre الدراري اللي حابين يقراو الحلاقة تاع الرجال كيف كيف، كاين راجل اللي يقريهم toujours، كاين راجل يقريهم، يعني يجيو عندهم كيف كيف بال groupe. عندكم كيف ما تقراو وكيف ما تبداو عقده ساعة des cours accélérés. القراية تبدا من 8:30 ل4 تاع العشيه. قادرة تقراي par exemple maquillage كامل، ماكياج من اللي base حتى لل chargé خلاص. Exactement، من la base حتى ال chargé. يعني كي تخرج تجينا طفله راح يعني ما تعرف والو، تخرج تعرف الدنيا كاملة. المكياج pour 2 مليون 500، المكياج ب2,5 ملايين، des prix raisonnables، les prix تاعنا ملاح. عندي غير انا les prix هادو ثاني. Voilà. Parce que حنا عندنا école و les prix هادوما تروحوا ailleurs يقراوكم وحدكم sans diplôme و des prix طالعين au plafond. Coiffure simple 1 million 500, coiffure 3D pour 3 millions, les ongles pour 2 millions. Donc راح نخلي لكم، راح نحط لكم كلش sur Instagram و sur Facebook، راح نحط لكم كلش les prix، راح نحط لكم كلش حبايبي. اللي تحق، اللي تحب تتصل ب numéro نخليه لكم toujours 05 57 81، numéro الاخر 05 53 70 41 40. تعيطوا من كل الولايات. شيراز اختي، ديري لنا فيديو كيف تمشطي شعرك هكذا. ان شاء الله حبيبتي. Bon، كيما نقريو البنات دابا ومن بعد راح نعلمكم كلش. يعني كي تجي، يعني مش لازم، مش، pardon، مش لازم وحده تقرا باه تحل غير salon de coiffure. كاينه وحده لا هي تحب ما تعرفش même pas تهز ال pinceau باه كيف ما هدير، نعطوا لها الراحة هي، يعني قبل كلش الراحة هي. Voilà. Bon courage. Merci ma chérie, merci beaucoup حبوبتي. مرحبا بكم من اي ولاية تجيو عندي لهنا. Bon، يعني في 48 ولاية موفرين لكم الاقامة برك، بصح genre انا واحدة من الناس ما نقدرش ومن impossible ولا انا نقعد لتما، مستحيل نقعد هكا دقيقه، ما نقدرش. مش حبيتي؟ Donc انا موفرت لكم، دايرت لكم ال confort، يعني من كلش، la clim، الدنيا كل، la sécurité، يعني تجيو من كلش، يعني في الحفظ والصون، ما تخافوا من حتى حاجة معايا، يعني صباح وليل في الحفظ والصون معايا انا. تاني حاجة ال confort راني دايرته لكم حبايبي، يعني كي تجيو متهنيين من كلش، دايرت لكم كلش، يعني ما كانش حتى حاجة من راح نصور لكم، يعني cette semaine نصور لكم la chambre تاع البنات bien sûr، parce que نستنى غير في les matelas باهيه وصلوني. عملت لكم toujours كلش كيما قاعدين تشوفوا هكا، غلطه لا. تجيو من كل الولايات، يعني طفله كي تجي تقدر تحب تقرا par exemple، ça dépend، دركا انا ما نسيفش عليك، كل وحده واش تحب تقرا. قادرة وحده تقرا مكياج برك، حابة تقرا كوافير برك، حابة تقرا les ongles و l'extension des cils، كل وحده واش حابة تقرا، massage، nettoyage de peau، كلش. يعني انا ما نسيفش عليها exact واش لازم تقرا. عندنا احنا المدة اللي نقراو فيها les couleurs تاع الشعر كلش، يعني عندنا المدة اللي نقراو فيها ما بيناتهم كلش كلش pendant 20 jours تقراي كلش حبيبتي، يعني تجي pendant 17 jours، 20 jours، عطيتك le max، عطيتكم le maximum قداه راح يكون délai، 15 jours، 17 jours maximum، 20 jours، يعني تدخلي تقراي كلش، تدي الدبلوم تاعك ومبروك عليك. القراية الكل pratique، ما عندناش théorie، pratique. اه bien sûr، exactement. انا ما عنديش، انا تشوفوا وتكتبوا وتطبقوا exactement، لازم تكون كيفاه. قلت لك يطبقوا كلش كلش، عندنا موفرين لهم كلش للتطبيق، هما غير يجيو. Exactement، يعني عندكم، فكرتيني، merci beaucoup. يعني كي تجي juste تجيو هكاكا. À part البنات اللي رايحين يقراو الماكياج، لازم يجيبوا الماكياج تاعهم، لازم يجيبوا les pinceaux، لازم باه نعلموهم كلش، parce que كل وحده والماكياج تاعها. À part ça، les couleurs تاع شعر، je veux dire يعني كلش، les mèches، كلش عندنا احنا كلش لهنا، يعني تجي directement هكاكا. Les produits كيف كيف، اللي حابة تشري les produits راح تطلعوا معايا وراح نعطيلكم برك.